السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتابع معكم الجزء الثاني، البراكين على الأرض. نتيجة انصهار الصخور بعد ذوبانها بالماء تتشكل الحمم البركانية في باطن الأرض، وتتشكل الغازات وتندفع الحمم المنصهرة إلى أعلى من خلال الطبقات الضعيفة في القشرة الأرضية، ومن خلال الشقوق الموجودة في باطن الأرض. ونتيجة التفاعلات والغازات والضغط الداخلي تنفجر البراكين من خلال الفوهات البركانية المتشكلة، لتخرج المواد المنصهرة والتي تسمى الماجما. وعند خروج المادة المنصهرة إلى سطح الأرض تسمى اللافا، ويخرج مع الحمم البركانية بخار الماء ومواد غازية أخرى مثل الأمونيا والكبريتات وبعض المواد الدقيقة التي تسمى الرماد البركاني. البراكين من أهم الظواهر الطبيعية التي تؤثر على تغير شكل الأرض وتحرك القارات على مدى عصور طويلة. يوجد على الأرض أكثر من 1500 بركان نشط، ويعيش 5% من سكان الأرض في مناطق بركانية معرضة للخطر. أكبر تجمع للبراكين ما يسمى حزام الأرض، وهي سواحل الدول المطلة على المحيط الهادي، وطوله حوالي 40,000 كيلومتر على شكل حذوة الحصان، ابتداء من تشيلي مرورا بالأمريكيتين وألاسكا وروسيا واليابان والفلبين وأندونيسيا إلى نيوزيلندا. بهذا الحزام أكثر البراكين عددا على الأرض وأكثرها عنفا. توجد البراكين أيضا في مناطق أخرى من العالم، ومنها وسط أفريقيا وحول البحر الأبيض المتوسط، مناطق ما يحيط بالبحر الأبيض المتوسط، وفي مناطق أيضا في المحيط الأطلسي، وعلى الأخص جزيرة أيسلندا في شمال المحيط الأطلسي. يختلف تصنيف البراكين وأنواعها طبقا للشكل والنوع والموقع والنشاط، ومنها مثلا البراكين الطينية والبراكين الجليدية الموجودة على أقمار المشتري مثلا وخلاف ذلك. ولكننا سنتناول 3 أنواع من البراكين الأكثر انتشارا على الأرض. أولها البركان الدرعي شيل فولكان، هو أقل نسبيا من بقية البراكين، ما يميزه قلة الميل، فهو أشبه بالهضبة، وينتج عن خروج الماجما وتحولها إلى اللافا فوق سطح الأرض. وبسبب شدة الحرارة التي تزيد عن 1000 درجة مئوية تكون المادة المصفورة عالية في الميوعة، فتنساب الحمم البركانية إلى مسافات طويلة مبتعدة عن فوهة البركان. النوع الثاني وهو البراكين المخروطية، تخرج الحمم البركانية من فوهة واحدة
وتتراكم المواد المنصهرة بعد خروجها من قوات البركان مشكلة شكل مخروط. النوع الثالث وهو ما يسمى البراكين المركبة، وتجمع الصفتين في البراكين الدرعية والبراكين المخروطية، وهذا النوع هو الأكثر انتشارا، وقد يثور من الكمة أو من الجوانب. هنالك تصنيف آخر للبراكين حسب نشاط البركان: البراكين النشطة، وهي الأكثر خطورة وثورانا وتسبب الكوارث وتتكرر باستمرار. النوع الثاني البراكين الساكنة، وهي أقل خطورة وثورانا، تبدأ الانفجارات في باطن الأرض لأنها تعطي إنذار وبعدها تثور وتخرج إلى السطح. النوع الثالث البراكين الهامدة، لا خطورة منها واحتمالية ثورانها معدومة، نراها في الطبيعة ولا نرى لها أي أثر. هذا والله أعلم. السلام عليكم.